غسلتهم ورشيتهم بالجنجلان. هذه تاع سنبله وهذه تاع المروحة هذيك. هذه مروحة شحال شابين. رشيتهم بالجنجلان، وهنا درت لهم الكاوكاو بملون pistache. هذيك راح نقسم لكم. حنا كاع نحبو هكا نشوفو القوام تاع القريوش هكذا. هاي دوك نقسم لكم حبه، نحيها من الكيسات. هايليك هكا تتقرمش.